الحمد لله متكاليفينا وين فرحنا الشعب تاعنا. ان شاء الله ان شاء الله ندو la finale، دوك نبريباريو la finale ان شاء الله. ان شاء الله نفرحوا الشعب تاعنا اللي جا بقوة وين عاونونا هما. حان الوقت باش l'USMA تدي Coupe d'Afrique. ان شاء الله ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله ان شاء الله كما يقولوا ان شاء الله نفرحوهم، نمدوا كلش هنا في ال terrain باش نفرحوهم ان شاء الله. كما راهو واقفين معنا في tribune، ان شاء الله نفرحوهم ان شاء الله. الحمد لله، هذا الفوز ما جاش بالسهل، جا بفضل ربي سبحانه وجا بفضل اللاعبين اللي مشكورين على المردود اللي ادوه فوق ارضية الميدان. ايضا جاء بفضل الطاقم الفني والاداري اللي واقفين مع الفريق. ما ننساوش ايضا الانصار اللي كانوا واقفين اليوم وحاضرين بقوة. الحمد لله، تاهل جا بفضل، جا بتعب كبير. ان شاء الله نفرحوا، احنا راح نفرحوا شوية ومازال مازال الصح، مازالت مقابله تاع 180 دقيقة. ان شاء الله الكاس راح نهدوها لهم ان شاء الله هنا في. الحمد لله، والله هذا التوفيق من عند ربي سبحانه. انا كلاعب كمهاجم يطلب علي تسجيل الاهداف ويطلب علي تمرير الاهداف. الحمد لله، اليوم الدخول تاعي كان موفق. نظن ثقة المدرب وضعها فيا ما خيبتهاش، فرحت هذا الشعب كامل. ان شاء الله مازال خير قدام، ان شاء الله يكونوا اهداف كثيرة ان شاء الله. ان شاء الله والله ان شاء الله. انا من قبل خسرتها في finale مع مولودية بجاية، نظن نعرف الخيبه تاعها. ان شاء الله هذا الموسم ان شاء الله راح نرفدها ونهدوها الانصار تاعنا ونهدوها المرحوم بلال الله يرحمه ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، الحاجة الاولى على الانتصار هذا وعلى التاهل للنهائي. كان على بالنا باللي المباراة هذه مش راح تكون سهلة، كان علينا ضغط كما كامل المباريات، mais surtout بعد النتيجة السلبية اللي كانت ليه، شغل تلعب وتخاف quand t'encaisses والله. mais الحمد لله، les joueurs كامل كانوا concentrés، كنا soudés في ال terrain، الناس كامل مدت à fond، مدت à 200%. الحمد لله ربي ما خيبناش وقدرنا نفوزوا ونتاهلوا ان شاء الله. bien sûr bien sûr، الحمد لله، ça fait plaisir تما، ça fait plaisir ليا اللي وين نتوج بالالقاب اللي كاينه كامل. الحمد لله، ان شاء الله مازال كاين deux matchs، ان شاء الله ربي يوفقنا ونفوزوا بها ونحتفلوا كامل ان شاء الله.